سلام سلام حبيباتي، كراكم دايرين؟ ان شاء الله يا ربي كاع تكونوا غاية وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. مرحبا بكم الزينات، مرحبا بكاع مشتركاتي الوفيات واللي هتشوفي قناتي لاول مرة. كما العادة حبيبتي نقول لك ضربي طله في القناة، شوفي الفيديوهات، شوفي المحتوى اللي عجبك، ما عليك غير تدعمينا باشتراك بتفعيل الجرس هكا باش يوصلك كل ما هو جديد. اليوم البنات جبت لكم فيديو شباب بزاف بزاف بزاف. انتيا واه انتيا اللي مازال ما بديتيش تشري في صوالح الكاطو ولا مازال ما بديتيش كاع ديري في الكاطو، نقول لك تفرجي الفيديو غادي تستفادي منه بزاف بزاف. بصح ما تنسيش ثاني partager لي مع حباباتك باش تعمل فائدة على الجميع. اليوم الزينات جيت نعطيكم مشترياتي الاخيرة مع اكيد بعض النصائح والتدابير اللي غادي تستفادوا منهم بزاف بزاف. الحاجة الاولى حبيبتي، قبل ما تبدي تشري ما تروحيش تشري باش تشري، قضبي ورقة وستيلو الزينة، شوفي روحك واش راكي باغية ديري كاطو. مثلا الحاجة اللي راكي باغية ديريها اشري ال moule ولا حوسي في المطبخ تاعك. اذا ما عندكش هذاك le moule اللي باغي تخدمي به الكاطو تاعك روحي شريه، اذا عندك ما كان له تشريه. مثلا غادي نعطيكم واحد l'exemple. شوفوا البنات، انا كان خاصني les moules اللي نخدم بهم البنيون، كيما على بالكم يبقوا لنا شوية صوالح هكا في التالية تاع كي نكملوا الكاطو كاع. alors جبت هاد ال moule، عجبوني الحبات اللي فيه كي جايين صغار وظريفين. الحاجة الثانية، هاد ال moule الزاوج هذا تاع الكيكات، ما جاي كبير ما جاي صغير، المتوسط البنات، يجوا الحبات تاعه ولا اروع. راكم تشوفوا déjà راني خادمه به، وكان خاصني هذا تاع les esquimaux غير باش نخدم به الطلبيات تاوعي. alors شريت الحاجة اللي كنت محتاجتها ووريت لكم المرة اللي فاتت الصوالح اللي كنت شريتها. هنا كنت محتاجه هذا تاع الكوكياجه وثاني تاع اللوزه، شريت قيس ما نحتاج. معناها الفايدة والحاصل كيما نقولوا من هاد الهضرة كاع زينات، ماشي تشوفي مثلا القناة الفلانية دارت 20 موديل تروحي تشري 20 موديل باش تخدمي juste نهار العيد ولا هذيك الفترة تاع العيد ومن بعد كاينه هذاك ال moule c'est bon تنسيه كاع. لا حبيبتي، شري الحاجة اللي تحتاجيها انت. بالنسبة لهذا ال moule هذا البنات نتاع عجينه السكر، كنت شريت هذا لانه راني محتاجته، وشريت ثاني عجينه السكر، شريت هذا في اللون الاحمر واللون الابيض، وراني خدمت بهم البنات وحطيت لكم في التيك توك. اللي مازال ما دخلتش عندي نقول لك راكي مراطيه، دخلي في التيك توك كتبي برك ام اولاد الوهرانيه غادي يخرجوا لك les vidéos اللي راني نحطهم. l'essentiel زينات، شوفوا في عوض اللي تروحي تشري علبة كيما هذه ب 15000 فيها 10 نتاع الوردات برك، من الاحسن تخدميهم في الدار تاعك. اذا كنتي تتعبي وخدامه وما عندكش الوقت اشريهم واجدين. بالنسبة لك انت يا حبيبتي اللي راكي قاعدة في الدار ما عندك ما ديري وقاعدة غير تطلعي في هذاك التيك توك وتهودي ولا في الفيسبوك وكاع، نقول لك حبيبتي ديري مشروع اللي يفيدك. مثلا مشروع نتاع الورود تاع بعجينه السكر، تحتاجي فيهم فقط les moules، تحتاجي هذا التيلوز هذا، وتحتاجي عجينه السكر، وخدمي كمية ما شاء الله ونوعي في الوردات وتواصلي، حطي في مواقع التواصل الاجتماعي وتواصلي اكيد مع البنات اللي يخدموا الكاطو. اكيد كي يكون عندهم les commandes بزاف ما غاديش يقدروا يخدموا هذا الديكور يشدهم بزاف، alors تقدري تخدمي معاهم بهذا دخلي شهر دخلي دراهم تعاوني بهم روحك، فهمتي؟ هذه هي الزينة. l'essentiel بالنسبة les arômes هادو، شريت la vanille وشريت الكراميل، كان باقي لي تاع ال praliné و la vanille poudre تاني راه عندي، alors ما شريتش. نقول لكم الزينات، انا كل مرة نشري على هذه في العيد ما نشريش كلشي déjà راه عندي مقبل، نشري الحاجة اللي نحتاجها. شريت هذا الملمع الذهبي البنات، كما قلت لكم كنت خدمت بعجينه السكر ربع برك، قل من ربع البنات، خدمت لي هذه الكمية نتاع الورود اللي راكم تشوفوا فيها. درت الابيض ودرت ال rose، خلطت مزجت ما بين الابيض والاحمر عطاني rose clair، وخدمت بهذا الاحمر normalement راه داي لل grenat كما راكم تشوفوا. خدمت كمية تاع الورود، انا نخدمهم دروك على بالي مازال للعيد ان شاء الله، مازلنا نستمتعوا بشهر رمضان الفضيل. alors خدمتهم في الوسع وخليتهم هكا باش ينشفوا لي غاية، ونهار العيد ما نكونش مبريسيا ويكونوا واجدين عندي، واحسن ثاني ملي نشريهم. بصح اللي خدامه ولا عندها ظروف تشريهم احسن واحسن. وانتم ثاني الزينات اعتمدوهم مشروع، راه مشروع مربح خاصة في هذه الفترة. هنا بالنسبة للورود اللي كنت خدمتهم معكم، l'essentiel كي تكملوا تخدموهم الزينات ديروهم في علبة محكمة الاغلاق هكا باش ما يتندولكمش ويخسروا معاكم. كما قلت لكم هذا بالنسبة للورود اللي كنت خدمتهم وعطيتكم مشروع فيهم. نروح نكملوا باقي المشتريات. كنت شريت هاد الورق الذهبي البنات، شريت هذا اللي يجي في العلبة، كاين اللي يجي ورقة، شري الحاجة اللي تساعدك انتيا. بالنسبة للمارغرين البنات كنت شريته وكنت شاريه déjà من قبل، الى راكم متذكرين اني دايرت لكم déjà فيديو من قبل على مشترياتي نتاع مستلزمات الحلويات، غادي تلقوه اكيد في القناة. sucre glace اكيد نحتاجوه. هنا رحت جبت كمية نتاع الكوكاو effilé، نبغيه في المشوك، تقدري تشري لوز effilé ولا تشري عادي الكوكاو وطحني وتخدمي به المشوك تاعك. هنا عندي شوكولا للطلي هذه. Optile نحتاجها في les farces. وهنايا البنات بالنسبة لهذه Opaline اللي يبغوا كريمة الزبدة ويخدموها بزاف في العيد، alors ننصحكم بها parce que تجي بزاف بزاف بنينه، وحتى النكهة الريحة تاعها شابه بزاف، انا تعجبني شخصيا. بالنسبة للشوكولا الزينات اللي كنت نقول لكم في الفيديو اللي سبق قبل رمضان، كاع شرو شوكولا وخروها، وكنتو راها تزادت بسعر لا يعقل البنات. انا كنت شريت هذه ال blanc وشريت au lait. هنايا راني زدت كمية ثاني تاع الجنجلان. شوفوا راني شاريه من كل حاجة شوية شوية، كيما الجنجلان ما نحتاجش بزاف، شريت قيس 20 mille. الكاكاو كيما راكم تشوفوا شريت قيس 20 mille، اصلا انا ندير به نوع واحد تاع صابلي هكا، نحتاج زوج مغارف ولا هذا مكان. la levure البنات كيما قلت لكم، انا كل ما نروح نشري مشترياتي تاع الغذائية العادي جدا نجيب 5 من هاك، 10 من هاك، 10 من هاك، راني نوري لكم. والدليل انه راني شاريه من كل موديل كمية، كيما تاع نواره وكاين تاع رابحه. l'essentiel هذه فقط للتوضيح. كيما قلت لكم اشرو قيس ما تحتاجوا برك، كيما الفرينة كيما المايزينا، هذو كاع راهم عندي البنات. كنت درت لكم déjà فيديو ما سبق وريت لكم، انا وريت لكم هادو اللي راهم على يدي برك، وكاين اللي راني داستهم. كي نجبد كلشي باذن الله ننعت لكم كلشي. هنا بالنسبة للكوكاو ثاني راه زاد في السعر تاعه بشكل رهيب، l'essentiel راه زاد بزاف. انا كنت شاريه كمية ومخرتها، وكنت déjà شريت المرة اللي فاتت وريت لكم، لكن هذاك تاع الخدمة تاعي برك تاع الطلبيات، هذا اللي شريته باش وخرته تقريبا 2 كيلو وخرتهم على بالكم للبقلاوه وكاع. انا اصلا ما نخدمش gâteau quantité كبيرة ولا نخدم les modèles بزاف، ولا نخدم برك قسمه ندير هذاك التشكيلة نتاع 4 ولا 5 تاع les modèles برك. وهنايا شريت كيما راكم تشوفوا هاد les moules نتاع السيغار هكا باش نخدم ثاني السيغار. l'essentiel زينة نصيحتي ليكم اكتبي في ورقة الانواع اللي راكي باغي تخدميهم، ما تبعيش فقط بما انه قناة الفلانية حطت ثلاث موديلات 10 موديلات. هذوك البنات يخدموهم قبل رمضان كاع ويخدموهم بالطلبيه تاعهم. alors شوفي انت 3 موديل ولا 4 اخدميهم وكتبي كل شيء في الورقة واش تحتاجي هكا باش تشري قسم ما تحتاجي فقط، هكا باش تعرفي كيفاش تكوني مقتصدة في نفس الوقت ما تحرميش روحك، اخدمي الحاجة اللي تحتاجيها برك. هذه نصيحة البنات، لانه راني نشوف بزاف اخوات تقول لك فلانه دارت وانا ندير، وهذا ماشي مناقره البنات، هذه ماشي حاجة تشبعه. حنا نديرو فقط تشكيله بسيطة اللي نزينوا بها طاولة تاعنا تاع نهار الاول تاع العيد، واكيد باش نفرحوا مع الحباب تاعنا. ربي ان شاء الله يقدرنا وربي يوفقنا وربي يلحقنا لهذاك النهار ان شاء الله بالصحة. ان شاء الله برك تكونوا استفدتوا. بالنسبة للكراميل وهذوك الصوالح البنات، راني شريت منهم وراني قلت لكم مخبيتهم ووريت لكم برك مقتطفات، على بالي كيما الفرينة وكاع هذوك كاع راني شريتهم. ان شاء الله الزينات تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. اكيد اللي وصلت معايا حتى هذه المرحلة نقول لك ما تنسيش خلينا ال j'aime واكيد commentaire حلو كيما نتوما هكا باش تشجعوني وتحمسوني ونجيب لكم كل ما هو جديد. نصيحتي لكم الا راكي غير قاعدة في الدار اعتمدي الورود هادو البنات تاع عجينه السكر كمشروع، على بالي غادي بزاف تستفادوا منه. وكما قلت لكم الزينات، الهدف من هذا الفيديو ماشي باش نقول لكم اشروا ولا obligé تشري. اذا عارفه انه المقدور تاعك ولا الميزانية تاعك ما تكفيش، انه عيد الفطر فيه كما على بالكم قش البزوز وفيه كانت العائلة تاعك كبيرة ولا المدخول تاع الزوج تاعك قليل، حبيبتي اخدمي قيس ما يوافق الميزانية تاعك، ماشي قيس ما الناس راها تحط عبر مواقع التواصل الاجتماعي. الى هنا حبوبتي كنت وصلت معكم الى نهاية الفيديو تاعي تاع نهار اليوم. اكيد ما تنسيليش ال j'aime، partagez لي الفيديو، بقى لي غير استودعكم الله الى فيديو اخر. سلام.